حارس العام ولا المدير ديال شي مدرسه بحال ال collège ولا ال lycée، الله يجازيك بالخير، باش يجي عندك شي تلميذ ويقول لك عطيني ورقة ديال الدخول عطيها لي، ولا قال لك شي تلميذ عافاك عطيني ورقة ديال التاخير عطيها ليه، حيت هذاك راه الواجب ديالك، ما تبقاش تقربنوا في التلاميذ. كيجي مثلا شي تلميذ تيقول له عافاك عطيني ورقة الدخول راني غيبت، كيبقى يقول له ها واخا وقفت ما راني جاي، كيمشي هو للادارة الفوق، كيمشي كيبقى تيشرب كاس داتاي ولا حرشه معاه وتيهبط وكيبقى، والاخر مسكين مشات له النص فاش في الحصة كتمشي له كيبقى يجي يتقدم عليا كيقول له قول لي علاش غادي نعطيك نتايا سميتو، تبقى هاز كاس داتاي بحال هكايا، قول لي علاش غادي نعطيك نتايا دابا ورقة، علاش ما جيتيش البارح؟ وتبقى الاخر هي راه كنت مريض ولا كانت عندي شي ظروف ولا كذا. الواجب ديالك انت كحارس العام تعطيه ورقة. فاش يوصل داك العدد ديال انه كيغيب بزاف كتغوت ولي الامر ديالو، تفلسيه بزاف خليه عندك، داك التفلسيف بزاف والطيران خليوه عندكم، راه الزيادة من راس الحمق. كاين واحد العبارة كنشريوها ما كنتش عاقل عليها، كتكون في الصفر كيكونوا تيديروا فيها النقاط شحال من مرة غيبتي، فاش كتوصل ديك الحد ديال انه تيغيب مرة اخرى كتقول له بلاتي وقف هنايا، كتغوت لباه الو شريف جي عندي، ولا مو الو شريف جي عندي. هذيك النمرة ديال ولي الامر علاش كتقبطوها؟ علاش كتقبطوها؟ تتصوني عليه كتقول له اجي عندي، وكتخلي الولد وكتهضر معاه بكل اريحية باش تعرف فين كاين المشكل. دابا المشكل فين كاين؟ في العقلية الحارس العام والمدير كيزيدوا المشكل بلا ما نهضروا على الاساسيين، كيزيدوا مشكل ديال التلميذ مشكل اخر كبر منه. شنو هو؟ هو راه غيب فين الله اعلم، كيزيد هو يكرهو يقول له علاش ونعطيك وهادي وغدا، وكيبقى يقرد فيه. كيمشي عاوتاني شي سيمانه ما كيجيش، فين كيمشي داك الولد؟ كيجي عاوتاني كيبقى يقرد فيه، لا خويا غادي نعطيك ورقة نحبك في المدرسة نهضر معاك زوين، فهمتي؟ باش مرة اخرى حتى هو يستحي كاع يجي يقول لك عطيني ورقة، يستحي. انا راه كان واحد الحارس العام الله يعمرها دار، كنا كنستحيو نمشيو نقولوا عطينا ورقة، بقاوش ما كان تيهضر معنا زوين كنستحيو، كان ما نقدروش نقولوا عطينا، شي كنكون مريض كنموت وكنقول والله حتى غنمشي نقرا، نستحي نمشي عند داك الانسان نقول له عطيني ورقة، كتحشم منه اصاحبي، كيهضر معاك بواحد الطريقة وبواحد الحب، وكيقول لك مالك ولدي ويعنقك ويقول لك اجي معايا، ويقول لك مالك اصاحبي علاش كتغيب، شنو واقع لك، واش عندك شي حاجة في الدار، عندك واش خاصك فلوس اصاحبي حنا معاك، قرا صاحبي حنا بغيناك تنجح تمشي للل lycée كذا. قال له عمر هذا وما ضربش معنا باقي حتى شي شهرين ولا 3 شهور جناوه بشي قرية كيجيبوها الجلاخ. صافي اصاحبي طلقوا من الدراري اصاحبي، قريوهم اصاحبي وتعاملوا معاهم، راه حشومه داكشي اللي كديروا للتلاميذ. انا حضرت لشي تلاميذ راه حشومه داكشي اللي كيديروهم المؤسسات التعليمية.